الخيسه يا رب، الخيسه. هاي العوجيه شباب، هاي العوجيه شباب، هاي العوجيه، هاي العوجيه. نطق جوان، نومها نومها 6 اشهر بالفراش شباب. اذا ما هي تنومنا احنا ننومها. بصورتها قبل لفهي، والله حتى ما تعرف تتصور. صوري هيك حركات التسميم قبل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شباب، أعوذ بالله. تضحك تضحك المسعدة، تضحك بالجاسمية. هي وهاي بتها. هاي هاي هاي، انكشن انكشن عبوش لابو جابك على ابوه. هيجي لعبة، حطت مصيدة، حطت مصيدة. ما تعرف ان انا اذكى من يمها. شوف شباب، هاي اللعبة كلها دم. لا، انا كلي دم، مو هي. انظف من بنت جراني، وجراني انظف من هذا الاثنين شباب. شباب، اعتقد جاي يسمعون، اعتقد جاي يسمعون، اعتقد جاي يسمعون صوت ضحك جراني، بس بصوت خفيف جدا. جاي يسمعون. معقولة جراني تعذب بنتها؟ تعذب واحد؟ ثم بعد صرصر قبل نرمي الصراصر، يخوفون الصراصر شباب. والله من الصراصر يخوفون شباب. شباب، ادري انا نقلت بال like، بس يعني like هو like like. حتى لو انت حاط like على تليفونك، جيب تليفون امك، ابوك، اخوك، ابن عمك، ابن خالك، عشيرتك، اي شيء. شباب، ادري انا يصير الفيديو يجنن وما يطول شباب. لا شباب، دائما اغلط باسم جراني على بنتها دائما، ليش ما ادري. انا شنو جوز؟ لا اعتقد مو هذا شباب. شباب، وين المخرج؟ تيهت المخرج شباب، تيهته. خربها. طبعا لحد الآن أنا خايفة وميتة من الرعب شباب، ميتة حرفيا ميتة من الرعب شباب. okay، يما، أعوذ بالله، لقيتنا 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 شباب. طبعا أنا اختي اختي اختي. هاي جبناها، يعني شنو؟ راح تفتح الباب، يعني شنو؟ راح تفتح الباب. okay شباب، طبعا أنا تعبانة، يعني أنا تعبانة من المونتاج، تعبانة من كثر ما أحكي والعب، وقلبي ميت وراسي دائما يوجعني. okay شباب، طبعا لحد الآن مستمرة مستمرة مستمرة. اللي يقول لي ليش ما تعرفين جراني وانت راح تخسرين وانت فاشلة وانت فاشلة. طبعا شباب، هذول أعداء الناجحين. هاي الرقية راح نقسمها، يطلع بداخلها مفتاح مبينة، يعني ما يحتاج لها ذكاء خارق. زين، اللي يقول عني فاشلة، ما انت ما تعرف، يعني المونتاج، ما انت مو مال تصوير، ما انت مو مال يوتيوب، مش طلع عيون هذول أعداء النجاح. ماني ناجحة وانتم ما ترون. مو متابعين اللي يحبونه، لا، مو متابعين اللي يكرهون ويتابعون الفيديو بس عن مود يتمسخرون أو يتنمرون. فأقول لك هذا من ذوقك وما لك دخل. يوتيوبي قناتي ملكي، هاي قناتي ملكي، انت شو عليك؟ انت عليك؟ من انت؟ من انت؟ مين انت؟ من انت؟ انت لو بيك خير كان تسوي نفسي ومعاني، لو بيك خير كان تسوي نفسي. okay شباب، شباب، Granny توقف لكم وعلي وعلي، دائما دائما كل ما العبها وتلقاني. يعني شباب، طبعا شباب، لا تخدعكم Granny، عند الصراقية نطلع منها ونفتح مثل ما قلت لكم. اورقية طلعت حمراء، حلو. okay شباب، Granny لا تخدعكم شباب، تسوي روحها انه هي طالعة وتوقف لكم بالباب. شلون من انتي مصاحبة صديقة، صديقة هاي تحكي بظهرها وشتي ما تدري، بعدين من تجين تكشفيها. شلون هذا مثل؟ okay شباب، بس هذا جاي يصير بحالاتنا او بمجتمعنا. طبعا ما جاي احكي عن المجتمع كله، البعض من المجتمع هيك يسوي، يصاحب انه مني يعوفه صاحبه، يعني يعوفه يروح لبيته، يروح يكمل شغله، يقوم يحكي علي بألفاظ سيئة. يعني over شباب، احنا بجيل الله اكبر. شباب، نصيحة نصيحة، اذا انت مصاحبة صديقات سوء او صديق سوء فزاعليهن او احضريهن مصيدة مصيدة شباب، يعني بس طلعيهن من حياتك. اذا كشفتي انه هن يكذبن، يحجون عليك بألفاظ استغفر الله، يتنمرن عليك قدامك، لا تخلين شخصيتك ضعيفة، لا تخلين مدين ايدك عليهن بحجة الشقة. ترى هذا كله كذب وعلى كله كذب شباب. احس انا جاي اسولف قصة شباب، ما ادري ليش، بس يلا نكمل الفيديو. نصيحة لكل بنية: لا تصاحبين صديقة سوء. هذا اللي اريد اوصله لكم. okay، نفتش بالجرارات. طبعا اني جاي اسرع مشي. اعوذ بالله، Granny Granny Granny، يعني ليش ما دخلتني جوا السرير؟ اقول لك عيني وانا ما اختي جوا السرير. لا، مصيدة شباب، مصيدة، ما اختي جوا الشرباية، اني ما اختي هيك بكيفي، عاجبني وما اختي كيفي. شباب، حابة اذكركم، يعني ما ادري شي، يعني حط like، حاب بس هيك اذكركم، اشتراك، فعل الجرس، وهي كل شي ما اريد من يمك. okay، بس like like هيجي هيجي بتدوسيها like تتحول اسود على ما اعتقد، لو ازرق لو شنو ما ادري، لون. كتبوا لي بالتعليقات، كل شي كتبوا لي بالتعليقات شباب. او علي شباب، عيسى كان عنده قنوات قديمة بس ما ادري ليش مصيدة شباب، مصيدة. بتجيب الطارة عيسى مصيدة، يعني عيسى فقير يا شباب. هاي كله جاي احكي شقة والله والله. Granny Granny Granny، الله يوفقها قبل لفها ومقصة. Did you know? شباب، اليوم الأخير، اليوم الخامس والأخير شباب. يعني شنو إذا خسرنا؟ يعني شنو نموت؟ Granny تسمط واحد تموتنا شباب. Granny خطفتني، قلت شباب Granny خطفتني. طبعا شباب، ليش ما جاي يفوزن؟ مصيدة. اها، بعينكم. ليش ما جاي افوزن؟ لين الحركة بطيئة، يعني اكيد. وين الاكل؟ وين الاكل؟ نسيت وين حطيت الاكل. خرب، وين الاكل؟ وين الاكل؟ وين الاكل؟ وين الاكل شباب؟ نسيت وين حطيت الاكل. العصفور او الطير الزاجل، نسيت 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 والله، نسيت والله نسيت. شباب شباب، وين حطيت الاكل؟ شباب شباب، وين حطيت الاكل؟ وين؟ اما Granny Granny افلت خويا عامر.